هاتي هاتي الحليب هاتي الحليب هاتي. ارجعي يا عنتر، هذه الأميرة بنت أميرنا زهير، خليها تشرب. هذا لعبلك، هاتي الحليب. قول في الشعر وأنا أعطيك الحليب. ما أقول الشعر حتى تأمرني يا عبلة. وتخيل بقول بنت الأمير زهير أمير بني عبس. خليه يقول يا عبلة، إذني له وحياتك. كيف تأذن له؟ تأمره. وما دام هو عبد شداد فلا بد يكون عبد عبلة. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، اللهجة تكبر يا عبلة. قول لهم الشعر يا عنطة. كيدهم. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، اللهجة تكبر يا عبلة. إن صنت عهد المودة ولا ما صنت؟ أحسنت يا عنتر، ما كنت أحسبك شاعر، ولا بد ما كافئك وأبلغك مقصودك. ومتى يا مولاتي؟ الآن الساعة، أزوجك من خادمة خميسة. قولي لعبدك يا عبلة، لاقي تكبر يا عبلة، ولاقي تأمر يا عبلة، خليه يحلب يا عبلة، خليه يشعر يا عبلة. يا أشرم، خذوا أنتم البنات والأسلاب وأعطوني رأس هذا العبد الأسود. اللصوص أدركونا يا قوم، يا اللصوص يا أنصار يا أنصار، اللصوص أدركونا يا قوم، بعد صاروخ هذه ديار بني عبد، يا أنصار يا أنصار. وقعت يا أسود. بعد يا صعلوك، هذه ديار بني عبس. يا عنتر ادركني يا عنتر. حسبتوها خالية فيها عنتر. ادركنا يا عنتر، الحقنا يا عنتر. عبد ولا كل العبيد يا عنتر. يا ريتك ما كنت عبد يا عنتر. والله يا عبل ما كنت عبدا قط، انا ولد عمك شداد. يا ريتك ولد عمي انا. اشرب يا فارس. اللي يصد الغارة وحده حقه يكون سيد القوم لا عبدهم. خذ هذا وحش دراع ودراع اسد، صدر وصدر طور. اشرب يا عنتر. ابعدوا يا بنات عن ابن عمي، ابعدوا ابعدوا. ايش كنت تعمل لو خطفوني؟ ما كنت اترك على ارض العرب من حي، وكل ما يرتوي سيفي اقول شوي. يا خي، الأرض اللي تكون عبلة ما هي فيها، أطمس نجوم السماء فوقها واطفيها. يا
الحمد لله على سلامة مولاي. عد الغنائم والأسلاب ودخلها عندي. وخلاك تخرج للحرب وأخذ البنات وطلع بيهم على العين. وإيش يعملوا في العين؟ يغنوا ويرقصوا. وانت قعدتي وحدك في الحي؟ وحدي، وما كنت أقدر أخرج بلا إذنك. مين يا ولد قال لك تاخذ البنات على العين؟ ما قال لي أحد. خايف تقول عن اللي قالت لك؟ اللي تجرك في كل ناحية وراها كالخروف. قول. أنا اللي أخذتهم. إيش؟ خالفت أمري يا كذاب. ما تريد تخبرني عن اسمها؟ ها؟ ما تريد؟ ما تقر؟ قول على اسمها. قول. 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 هلا. قول. لا تقولي لا تقولي الا ابوك يغضب علينا ويسود عشب. قول. أنا حكمت عليك بالموت جوعان وعطشان. ما أسمع عن حدا منكم سقاه ولا أعطاه كسرة خبز لأجعلكم عبرة للعبيد اللي يعصوا أسيادهم. العبد عنتر صار يقول الشعر في عبلة. وكيف عرفت؟ يعجبك هذا؟ كيف عرفت؟ خبرتني هند. ما بقي إلا العبيد. أنا رايح نخلي شداد يقتله، وإن ما قتله تتولى أنت أمره. أنا خايفة يكشفونا. لا تخافي، كلهم لاهيين يحتفلوا بعيد النصر. اسقيه واكليه، لا تخافي. انا كنت اقدر احل روحي من القيود، لكن مطيع لامر مولاي شده. ولا يهمك، انا نخليه يصفى عنك، عمي يحبني. تشكري يا عبلة، عنتر ماله غيرك يرحمه في هذا الحي. أنا السبب في هذا الألم. ذهب كل الألم عني، يكفيني ويرضيني يدك تداويني. يكفاكي يا عبلة، وبالله عليكي ترجعي لخباكي حتى لا يراكي أبوكي ويغضب عليكي. عملت له طبيبة يا تعيسة؟ أنا أعمل له طبيبة وصيفة وكل شيء، إيش فيه؟ عيب؟ هذا المسكين ضربوه ظلما، أنا اللي أمرته بأخذنا للعين، وكيف ما أدويه؟ وهو اللي نجانا من اللصوص. والله لولاه لكانت نساء وبنات بني عبس معروضة اليوم في سوق الرقيق. بدل ما تضربوه يا ناس، قوموا كافئوه وكرموه. حقا يستحق المكافأة. قوم يا ولد، الأمير زهير طالبك. يا ترى خير ولا شر؟ أنا ما أعرف نوايا الملوك. أعفني يا مولاي، أنا عبد، أنا راعي، وأنا ما أخالف الأسياد إكراما للعبيد. هيا. وانتي روحي اقعدي مع البنات، كلهم قاعدين يحتفلوا بعيد النصر. هيا. Thank you.
نقدم خمر الشام لضيوفنا بني زياد، متوصى بالامير الربيع واخيه الامير عماره. يا ولد هات العطر. عيد النصر يا رجال يا حب للابطال، عيد النصر يا رجال يا حب للابطال، يا حب للممدود على العدو المكسور. عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال. بني عبد الزاد اعياد على اعياد، بني عبد الزاد اعياد على اعياد، لما رجال زياد جوها وملا رجال، لما رجال زياد جوها وملا رجال. عيد النصر يا عبد بنت مالك يا حب للابطال، عيد النصر يا رجال يا حب للابطال، يا حب للممدود على العدو المقصود. عيد الهنا يا خان، عيد الهنا يا خان، عيد الهنا يا خان. عيد النصر يا قوم قوم، اليوم وبعد اليوم يوم. عيد النصر يا قوم قوم، اليوم وبعد اليوم يوم. دايم عليكم دوم دايم وماله زوال، دايم عليكم دوم دايم وماله زوال. عيد النصر يا رجال يا حب للأبطال، عيد النصر يا رجال يا حب للأبطال، يا حب للمنصور على العدو المكسور. عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال. عدونا لو جار في أرضنا أحرار، عدونا لو جار في أرضنا أحرار، أحرار نقود النار في ساعة الأهوال، أحرار نقود النار في ساعة الأهوال. نافرة منك يا عمارة، خليك عنها، نفورها يزيدني حبا فيها وما لها مهرب مني. يا حب للمنصور على العدو المكسور. عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال. قرب يا عنتر. اشرب من يد الامير زهير، اشرب يا عنتر. حميت الحي ودافعت عن الحريم، فانت من اليوم محسوب من فرسان بني عبس لا من عبيدها. ايها الله، رفعت قدرنا ايها الله، وطمنت قلوبنا ايها الله، وعليت مقامنا ايها الله. أي والله، أي والله، أي والله. تمنى علي يا عنتر. أتمنى لك السلامة وطول العمر ونفاذ الأمر. مليح، لكن لابد أن تتمنى. تعطيني فرس نجدي وسيف هند. عندك أفراسي وسيوفي، نجي واختار. فرسك الأبقر وسيفك السمسام. أعطوهم له. Thank you.
أشر الخيول. يا ريت يرمي على الأرض ويهشم رأسه ونرتاح. يا ريت. لا فارس إلا أنتر. كان من رعيان وأصبح من فرسان. يحميك من شر العين يا ولدي، يحميك ويبقيك. تعا جنبي هنا يا عنتر. مالك مكان بين الفرسان يا أيها ال... إذا أنصفت قوم واعطني مكانك. إذا قدرت علي يا ابن زبيبة. هات العطر. عكرت صفو الناس يا عنتر بعد ما كرموك. كرموني أم أهانوني؟ إيش عملوا؟ قل لي إيش عملوا؟ قالوا لي يا ابن زبيبة، بينما أنا ابن شداد. نعم، أمي أخبرتني أني ابن شداد. ها أنا وأنت، خبرني، أنا ولدك ولا عبدك؟ قول واحدة من الاثنين، إن كنت عبدك أقتل روحي الساعة بهذا السيف، إن كنت ولدك قول حتى أرفع راسي بين القوم. عنتر، أريد أقول اللي يريحك، لكن الأمر ما هو بيدي. أمال أنت معترف بيه؟ نعم، أنا معترف بك. قلتها لي يا أبي، تم الجميل وتعال قدام القوم وقول أنا ابن شداد. إذا قلت للقوم إنك ابن شداد يقوموا علي معترضين مستنكرين. يستنكروا؟ وهل من العار انتسابي إليك؟ هذه أحكام القبيلة يا ولدي، العبيد لا يصبحوا أحرار. إذا أعيش طول عمري عبد. أمهلني يا ولدي حتى أدبر أمري. والله والله ما أفرط فيك، لأنك من دمي ومن صلبي. هذا القول يرضيني، كلامك انت يكفيني. اضربي يا عبد، اضربي. مرحى تربيتي والله. اضربي. ها؟ يا هلا. صباح الخير يا مولاتي. صباح الخير يا ابن عمي. ايش قلتي؟ قلت يا ابن عمي. عيديها بالله عيديها، أنا رقبت الطول لما تقوليها. بني عبس جاحدين، بني عبس كافرين. خلينا من الحساد وأهل الشرور. ما يهمني إلا رضا أبيك علي. ها؟ أبي وحده؟ يكفاني. الصبر جميل يا عم. لا توقفوني كيف الصنم، هيا كملي العلام. النخل لا يصلح للرماية. ما ليش اللي يصلح؟ هذا اللي يصلح.
لا تتحرك، اضرب يا عبلة. ضاعت عيونك الجميلة يا شيبو، اضربي فوق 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 فوق. راحت عيوني الجميلة، ضاعت عيناي. قوم يا سبع. هيا امسك السيف وبرزيني. هيا اعلمك. هيا برزني علمني. هيا. وانتي تقلعي لي عيد اني شعور احنا الاثنين. صابك السيف يا عنتر؟ يا عبلة كيف تسألي كيف عن ضربة من يمينك؟ لا تسأليني عن السيف. ما صابني الا عيونك. صبرت قلبي بالسلوم لينتهي عن ذكر عبل فلم يطاوعني فمي. ولقد خلوت بها بعيدا عن مجال الأعين، قبلتها فتنهدت شوقا وقالت دمني. هذا شعر مكذوب واللي جايله كذاب. وقالت دمني وإيش بعدها؟ فلما ضمنتها تمايلت وتأودت وقالت ويلاه من ذاك القوام اللين. أصلت في طلبي خير. اجلس. اشرب من يدي يا فارس بني عبس، ما حد يعرف مقدارك غيري. والله عنتر ما يقول هذا الكلام، هذا كلام الكاذبة سمية، والله لا أفضحها. جسمك جسم أسد ودراعك دراع سبع وعقلك. وإيش تريدي من عقلي؟ أريد تعرف مين اللي يكرهك ومين اللي يحبك. عنتر، أنا في مكان أبي ومالك نعمتي لا أفعلن فعل الخؤون المسلمي. اللوم علي أنا اللي أكرمتك يا لئيم يا أسود الوجه. لئن أكو أسودا فالمسك لوني، وما لسواد جلدي من دوائي، ولكن تبعد الفحشاء عني كبعد الأرض عن جو السماء. أتركني يا شذاب، عبدك اللئيم جاي يغازلني ويروضني. دمك يغسل عارك يا كلب. لا تظلم عنتر، عنتر بريء يا عمي بريء، لا خطفها باللسان ولا لمسها باليد. أنا ريت كل شيء. ريتي كل شيء؟ أنت قاعدة عند أبوك ولا عندي؟ إيش جابك لدارنا؟ دايرة ورا عنتر، ما كفاها الخروج معه كل يوم حتى تلحقوا هنا عندي، مالها صبر على بعده.